قاعد هنا ليه اصلا؟ ايه؟ تاكل ايه؟ ايه؟ ليه؟ تاكل زباله ليه؟ مش ليكوا بيت يعني ولا حاجه؟ ابوك ميت؟ مفيش حد بيديك فلوس ولا حد بيديك اي حاجه خالص؟ ولا في حد بيعطف عليك خالص؟ طب انت مش خايف تموت؟ لا كل بتاع ربنا. ايه؟ كل بتاع ربنا. اه انت سمعت عن حاجه اسمها الثوره؟ خالص؟ سمعتش عن حاجه اسمها الثوره خالص في مصر؟ ليه كده؟ ايه؟ يعني مفيش حد بيعطف عليك خالص ولا بيديك فلوس ولا اي حاجه خالص؟ ها؟ امال انت بتنام فين طيب؟ في الشارع؟ ليه اخوات؟ مالكش اب ولا ام ولا اي حاجه خالص؟ مقطوع من شجره؟ ربنا احسن من الكل يا اخي. ربنا احسن من الكل.